جاوبني عليه في 20 ثانية، شكون تتمنى اليوم يتحصل على البطولة؟ الترجي، النجم ولا النادي الرياضي الصفاقسي؟ عندكش هكا فريق تحبذ انه هو يتحصل على البطولة؟ والله الواقع معناها بالنسبة لي انا قلت، ما نعتذر على الكلمة اللي قلتها، يمكن قلت ما عادش يهزوا معنا حتى شيء في اخر البطولة اللي فاتت. كنت نتمنى ديما النادي الافريقي تهز بطوله، ما طلعت مانيش فاهم اللعبة، تو نفهموها تو. ولكن اللي مشي الصح عليه، اللي مشي الصح عليه. انت حسب رايي هذا، لو كان انت في رايك كونه مش منظمة العمليه، شنو رايك انت؟ انت قل لي، لا. شوفوا كونه انتم البطولة. انت قل لي، انت عندك، لا لا سي سليم، انت عندك التفاصيل والكواليس، قل لي انت الامور منظمه، تعرف مثلا مسبقا شكون باش يكون البطل انت؟ من غير لا تعطينا اسمه. نعرف اي. مانيش باش نقول. اكتبوا لنا في ورقة وجواب مسكر، في ورقة وجواب مسكر نخليوها في اخر جولة نحلوه. نحب نلاحظ اللي في اخر الحديث سي سليم الترشق، ولا من جد في اخر الحديث الترشق تفرد، لانه بدا معانا هكا شوية والان تفرد. ان شاء الله النادي الافريقي يتفرد كما سي سليم في اخر الحديث. اما فتحي خلينا في الموضوع هذايا. سي سليم الرياحي قال انا نعرف شكون باش يفوز بالبطولة، متأكد بنسبة 100% اليوم سليم الرياحي رئيس الافريقي من اسم الفائز باللقب في الموسم هذا؟ نعرف انا الاول والثاني والثالث، نقول لك. بالترتيب زاد. بالترتيب. تيرسي en ordre. Dans l'ordre. باهي اعطينا ثالث، اعطينا ثالث. والله نعرف الترتيب، ما نحبش نقول مش ما ندخلهاش بعضها. اعطينا ثالث، اعطينا ثالث. سي سليم هي داخله بعضها كورتنا، donc مش التصريح هذا باش يدخلها بعضها. اعطينا ثالث على الاقل يا سيدي. والله شو نقول لك، مش نعطيك الثالث. ما نحبش خاطر جماهير الفريق اللي مش يجي الثالث. لا عاد نفرحك انت ونغشش مئات الالاف. لا مش مشكلة، خليهم ما يسالش. رايي déjà تكلمت مع مسؤولين في الفريق اللي مش يجي الثالث، قلت لهم راكم تجيو الثالثين وهما يعرفوا توكا. وهما مقتنعين بالمرتبة نتاعهم donc مازال.